عامله شي عمليات تجميل؟ ايه بس مش بوجهي. وين؟ يقبرني عظامك ويقبرني اللي خلقك ويقبرني. متت من الضحك قبل ما اوصل. لك يقبرني. كلمة تقبرني اوعى تقولها عالشنطة. انت جريء؟ بلش شغل على الزحلاوة. بلش قول. تحملها؟ حط توت. ماريا انت مرتاحة ماديا؟ انت عم تورطني بالكلام. يعني معك. شو؟ عندي مفاجأة لك بآخر الحوار. تنزعج إجمالا من التعليقات عن حواجبك؟ شايل كل شيء من فوق حط لي اياه. عاملة خصلة زرقاء كمان. أنا 14 آذار. بعد في مقابلتها لما بطلت أشرب orange juice. مين قرر يجيبها لعندك؟ رح بتموتي تتشوفيني. صدق متى توصل كذابي؟ ايه تطلع كذابي انت. هيدا حكي مع عادل كرم. مستحول ما بدور جاله. كل 3 9:30 على ال MTV. شو هو اللي بيشتغل يعني معوش؟ انت رح تخلص المقابلة.